هذا عباك انا خرجنا كاع شابين. والله يبارك. هنايا كنت fort. Même اسلام شتي جا وما شفناه. اسلام معليش نروحوا له كاش نهار. هذه تاع كادر. هذه cadre. Même beau gosse تاعي. Beau gosse شباب. هاي تهلي فيه. ولا هذا كي ولدي غادي نديره في عينيا. هذا شيء كاع ما تخممش فيه. يبغيك بزاف. Même انا نبغيه. اللي نقشلك تينا. والله غير راكي خلعتني بعداك رخيتي روحك كاع ماشي هكا. انت فاني من حقك تجيبي طفل ولا طفله وديري حسابك، هذه دنيا. شكون اللي garantit لك باللي الطفل هذا يولي في كتافك ويقول لك يما؟ ما يقول لك يما، محسوب تجيك يما ما كاش كيف. يلا هضري ما تسكتيش، ما تحليش العين. مالكي مديحه؟ لا والو. ايوا لا حطيتي تينا مشي نوم تقشر. لا ما بغيتش نقشرها، هذا مكان. بصح راهي قارع. لا يديا ندير les crèmes وكاع ما بغيتش نقشرها بيديا. ايه صح، ما نهضروش هذا الهضرة قدام. هشام ولدي والبيتا دوك يجي عندي صح؟ طلعي له في الريت. يلا راك هضري هكا وتقزي فيه و... لا والو ما بغيتش ندير نقشرها parce que راني دايرة les crèmes في يديا، هذا مكان ماشي obligé عليا انا. وعلاش les crèmes هكا تقزيه؟ Mais ماشي obligé عليا باش انايا نقشرها له. إيه بصح على بالك بلي هذا يتيم ومو ما عندوش sensible. ويتيم وانا واش دخلني؟ ما نهضرش معاك دروك، خاصني غادي ندابزو ونقول في حاجة ماشي مليحة. روح. هيا روح. روح. ايه. عيطي عيطي عليه. بزاف بزاف. راكي عروسه جديدة. عندنا غيامات من اللي درنا عرسنا وتزوجنا، ما نعيشوش حياتنا حنايا. والله مول الصاله مازال يسالكم دراهم. راكي جديدة. انا ماشي obligé عليا يعيش معايا هذا الدري هنايا في هذه الدار. ديه عند يماه، عند يماه. En plus ديه عند يماك وباباك. لازم تعيشوا وحدكم، لازم تعيشي حياتك. انا جيت هنا باش نعيش حياتي، ما جيتش هنا باش نقعد قاعدة نربي فيه. خلطيها خلطيها، قلبي عليها. بزاف انا عييت. هكاك روحي له، روحي له، زقي معاه في البيت قدام الطفل هكاك. ماكي عليك جاي تزكي قدامها هكا؟ لا انا ما نسحقهش، عندي ديه عند موها وبوه. ايه بصح ما هو ما عندهاش، عارفه بلي هادو جدودا كبار، هذا ولدي اللي كيعيش عندي انا. انا ما غاديش نعيشه معايا، ما نجملهش. مالا الا كيما هكا يا انتي انا نختار ولدي، بغيتي تروحي داركم الله يسهل عليك. وغادي نعيط لخويا ونروح لدارنا يوم بعدا.